السلام عليكم. اليوم عندنا ان بروبليم دبابه يصلح يمشي مع الباك مات وباك سيونس وباك تكنيك. فيه بليزيور بارتي منهم سويت يعني انتجرال سويت، منهم فونكسيون ديفيني بار اون انتجرال، يعني كامل شامل. نبداو اليوم مع بعضنا ونشوفوه بشوي بشوي. البروبليم هذا فيه 3 بارتي، غران A غران B غران C، دونك باش نشوفوا مع بعضنا وين نجموا نوصلوا. باهي، في الجران A قال لي soit phi la fonction définie sur 0 plus l'infini par phi de x égale à 1 moins exponentielle moins x. في le petit a قال لي étudier les variations de phi et tracer sa courbe E dans un repère orthonormé OIJ unité graphique de centimètres. باهي، دونك لهنا اول ايتاب باش نبداو بالريداكسيون باش نجمو نحكيو على فارياسيون. دونك لازمني نعمل في بريم، ومادامني لازمني نعمل في بريم دونك لازمني نحكي على الديريفابيليتي قبل كل شيء. باهي، دونك احنا عندنا x on lui associe moins x, c'est une fonction qui est c'est une fonction linéaire, est une fonction linéaire qui est dérivable sur toute R. C'est une fonction linéaire dérivable sur R, sauf que R en particulier sur sur 0 plus l'infini. Ou madame Andy, x on lui associe moins x, elle est dérivable, donc x on lui associe exponentielle moins x, elle est dérivable sur 0 plus l'infini. Elle est dérivable sur 0 plus l'infini. وهذا اللي يعطينا اللي كونه x on lui associe 1 moins exponentielle moins x, elle est dérivable sur 0 plus l'infini. Bon, كما نمشي احنا هاي الريداكسيون تاعنا توا نجم نقولوا et pour tout x appartenant à 0 plus l'infini et pour tout x appartenant à 0 plus l'infini شو اللي عندنا في بريم دو x. وتوا نطبقوا لي فورمول نتاعنا. في بريم اش عندي ديريفي نتاع اي كونستانت لهنا هي سي 0، دونك ديريفي نتاع 1 هي 0، وعندنا فورمول تقول لك اكسبونسيال ا x بلس b الديريفي نتاعها هي a exponentielle ax plus b. باهي، دونك لهنا الديريفي نتاعنا نتاع exponentielle moins x باش تهبط الموان هذايا، الموان باش تهبط تولي موان exponentielle moins x. بيان سور مع الموان هذايا باش تولي exponentielle moins x، واللي نعرفوها ستريكتومون بوزيتيف. صحيح هو لهنا طلب لي فارياسيون بركه، دونك ملي حسبت الفي بريم ولقيتها ستريكتومون بوزيتيف دونك نجم نقول فيها لي ستريكتومون كرواسونت وفات الكيستيون. سوف ملي قال لي هو اتراسي لا كورب او دون ان روبير اورتونورمي وي جي، دونك لهنا دو بريفيرونس نكمل نعمل تابلو دو فارياسيون تاعي، على خاطر تو كور لو كان انا باش ناقف حد الفارياسيون مانيش باش نجم نعمل تراساج بحكم اللي انا ما نعرفش لي ليميت نتاعي، ما نعرفش سي جي اون برانش انفيني سي جي اون اسامبتوت ولا. دونك على هذاك باش نكملوا نعملوا التابلو دو فارياسيون تاعنا. دونك اول ايتاب on va essayer de tracer notre tableau de variation. دونك نصوروا من الاول باش نحكيو على في بريم ومن بعد باش نحكيو على في باهي. دونك لهنا عندنا x، ما ننساش لي انا جو في كومونسي بار 0 بلس لانفيني. réellement راهي لي ديفيني sur toute R، دونك 0 plus l'infini, donc ça sous-entend في 0 ما عنديش مشاكل تاع كونتينيتي ولا تاع ديريفابيليتي. دونك هنا باش نحط في بريم، هنا باش نحط في je sais bien qu'elle est strictement positive, elle est croissante, donc ma limite ma fonction elle est croissante. هنا بقات لي شناهي باش نحسب في 0. bon في 0 ce n'est pas une grande chose. في 0 c'est 1 moins exponentielle moins 0, donc c'est exponentielle 0, exponentielle 0 نعرفوا مع بعضنا 1. Donc on obtient 1 moins 1, 1 moins 1 ce n'est que 0, donc لهنا باش نحط 0. يبقى لنا توا اللي احنا باش نعملوا الليميت نتاعنا في البلوس لانفيني. دونك باش نمشيو توا نشوفوا الليميت نتاعنا لوrsque x tend vers plus l'infini نتاع في دو x. c'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini نتاع 1 moins exponentielle moins x. الميثود المضمونه لنا هي ليميت كومبوزي. اش معناها ليميت كومبوزي؟ يعني ريالمون انا شنو باش نعمل؟ باش نمشي ناخذ ليميت لوسكو اكس تون فير بلوس لانفيني بحكم اللي احنا الليميت تاعنا في بلوس لانفيني، وباش نخدم الليميت نتاع موان اكس. هذه موان اكس اللي هي باش تعطيني سيستيماتيكمون موان لانفيني، خاطر اكس يمشي بلوس لانفيني دونك موان اكس يمشي لموان لانفيني. وهكايا وليت نجم
نعوض الموان اكس هذايا بغرانت اكس. يعني اش معناها؟ يعني ولات عندي 1 موان اكسبونسيال دو غرانت اكس. اي اما انا نخدم في ليميت، دونك حتى الليميت نتاعي باش تبدل، باش تولي ليميت غرانت اكس تنفير شكون elle va tendre vers moins l'infini. هذا اللي احنا لقيناه بحكم اللي احنا عوضنا الموان اكس بغرانت اكس، دونك الغرانت اكس باش يمشي لموان لانفيني. باهي، وليميت في الموان لانفيني تاع اكسبونونسيال اكس نعرفوها ايغال زيرو، على خاطر سي اون ليميت فيجوال اللي موجوده ديجا في الكتاب. دونك 1 موان زيرو سا نو ليس افيك 1. والليميت هذايا اللي احنا لقيناها هي باش تكون ريالمون سي لا ليميت اللي نتاع الفي دو اكس كامله اللي هي قداش 1. بيان سور جو في دير لهنا كار، وهنا ولات عندي 1. باهي، لهنا فما 3 حاجات لازمني نفهمهم ونفيق بهم يساعدوني في التراساج نتاع الكورب نتاعي. باهي، اول حاجه صحيحه لي كونتينيو لهنا، مي زاد لازمني نثبت عندي في بريم دو اكس. كان نحسب انا الفي بريم دو زيرو نتاعي نلقاه قداش الفي بريم دو زيرو؟ باش نلقى الفي بريم دو زيرو نتاعي ايغال exponentielle moins 0, exponentielle moins 0 c'est 1. Donc si je remarque bien, phi prime de 0 c'est égal à 1. هنا اش معناها؟ يعني انا عندي في البوان دابسي 0 ولا في البوان 0 0 بحكم اللي في 0 ايغال 0 عندي اون دومي تانجونت à droite elle est de vecteur directeur. الفيكتور ديريكتور نتاعها شكون؟ ديما لهنا عندنا 1 ولهنا نحطو الفي بريم تاعنا، يعني في بريم دو زيرو اللي هي 1. دونك البونت هذيا ال 1 الثانيه هذه باش تكون البونت نتاع الدومي تانجونت الغاديكا اللي باش تظهر لي وين ماشيه الكورب نتاعي. هذا دو 1. باهي، دو 2 عندي زاد كيف ليميت لوسكو اكس تون فيغ بلوس لانفيني، ليميت لوسكو اكس تون فيغ بلوس لانفيني دو في دو اكس ايغال 1. باهي، هنا اش يعطيني؟ هنا يعطيني انه كونه لا droite d'équation y égale 1، سامحوني، la droite d'équation y égale 1 c'est une asymptote. est une شنو هي؟ asymptote horizontale. est une asymptote horizontale au voisinage de plus l'infini. دونك انا باش نجي نعمل التراساج عرفتها تخرج من الصفر، من لوريجين. عرفت البونت نتاع الدومي طونجونت نتاعي في البوان هذاك، على الاقل نعرف لالور كيفاش باش تخرج من الاول. وعرفت اللي فما اون اسامبتوت اوريزونتال او فوازيناج دو بلوس لانفيني ديكواسيون y ايغال 1. راهو مالوروزمون قاعد انا نسال في الاسئله هذوما الكل، قاعد انا يعني جامبروفيز في الاجابه نتاعي. علاش؟ على خاطر هو تو كور قال لي فارياسيون اي تراساج، ما نجمش نعمل تراساج من غير ما نظهر 3 حاجات هذوما. دونك توا اون فا بروسيدي بار لا كونستركسيون دو ريبير، وباش نحاولوا ان احنا نعملوا الكونستركسيون تاعنا. لهنا حضرت اون بارتي دو ريبير اللي احنا غيالمون باش نخدموا عليها، خاطر نخدموا على 0 بلس لانفيني. بون il a dit que l'unité graphique c'est 2 cm، donc كي نعديو عن اكزامان نخدموا على 2 سنتيمتر نتاعنا. انا لهنا جوست باش تكون واضحه عندكم في الاكران خدمت لونيتي جرافيك نتاعي 4 كاري ولا 4 كارو. دونك جو سي با سو سرا لو كان الكارو نتاعو كيما في ال 550 يعني 14 سنتيمتر، دونك ريالمون خدمت على 2 سنتيمتر. باش نبدا توا في التراساج نتاع لي زيليمون كاركتيرستيك اللي هما اول حاجه باش نختاروا لي اسامبتوت نتاعنا. دونك جو في تراسي هنا هذيا. بون خلينا نعاود نبدل الكولور. جو في تراسي لاسامبتوت هوريزونتال من الاول. دونك جو في بروندر هذيا سي y égale 1 كي اون اسامبتوت هوريزونتال. بون صعيبه شويه انك ساعات باش تجيبها من غير ما تتبدل هكا. دونك سا سي لاسامبتوت هوريزونتال سي y égale 1. باهي، اش عندي اخر؟ انا قلت لكم راني عندي اون تانجونت اون دومي تانجونت وين البونت نتاعها اللي تيغال 1. دونك ريالمون انت شنو تعمل؟ انت تخرج من البوان نتاعك، البوان نتاعك اللي هو هذا. باهي، ديما تقدم ب 1 خاطر ما تنساش لو كان تنفسخها بعد شويه هنا u il est de composante 1 دونك ليتاب الاولى هو باش نقدمو ب 1 هذايا. دونك انت ديما تقدم ب 1 حتى لهنا. دونك وصلت انا من البوان هذايا، من البوان اللي نخرج منه اللي هي البوان او
بحكم اللي في 0 ايجال 0 نقدم ب 1 ونطلع بقداش لقيت لو كان بوزيتيف ونهبط بقداش لقيت لو كان نيجاتيف. سوف كو انا قبيلي اش لقيت؟ انا قبيلي لقيت الفي بريم دو 0 ايجال 1. دونك ça sous-entend c'est une quantité qui est positive. donc باش نطلع بunité باش نطلع ب 1 دونك بعد ما قدمت ب 1 اللي هو ديما موجود لهنا توا باش نطلع ب 1 باش نلقى روحي ريالمون لهنا. دونك ce que je vais faire c'est que je vais tracer ma demi-tangente اللي هي باش تكون تخرج من هنا وتخلط حتىش لهنا بحكم اللي نعاود ناكد راني قدمت ب 1 اللي هو هذايا ومن بعد زدت طلعت ب 1 خاطر في بريم دو 0 ايجال 1. باهي هنا وصلنا صورنا شنو وصلنا صورنا لي زيليمون كاركتيرستيك. لي زيليمون كاركتيرستيك نتاعنا اللي هما تو كور ديمي تانجونت هذايا ولا سامتوت اوريزونتال وفوازيناج دو بلوس لانفيني. ما تنساش حاجه اخرى، ما تنساش اللي احنا قلنا راهي الكورب نتاعنا الي كرواسونت الي ستريكتومون كرواسونت. دونك باش تطلع بحكم اللي سي اون فونكسيون كي اون فونكسيون يعني داخله فيها الفونكسيون اكسبونونسيال. Donc, il y aura une certaine courbure. Bien sûr, de préférence, on peut utiliser un petit tableau de valeurs. Un petit tableau de valeurs. Donc, ce que je vais faire, c'est que je vais tracer un petit tableau de valeurs. Je suis X ou Y. Donc, je vais mettre les X ou Y. Ou maintenant, le phi de X, c'est 1 moins exponentielle moins x. Bien sûr, déjà, on sait que le 0 c'est égal 0. Je peux essayer faire le 1, je peux essayer faire le 2, le 3 et ainsi de suite. Bien sûr, نخدم des valeurs اللي يخليوني نخدم confortablement. مشيت حسبت les valeurs نتاعي لقيت اللي وقت اللي x égale à 1, le phi de 1 c'est 0,63, وقت اللي le phi égale à 2 c'est 0,86. وقت اللي الفي égale à 3 c'est 0,95. الحسابات هذيا راني تو كور حسبتهم بالكالكولاتريس جوست ما ضيعتلكمش وقتكم لهنا. باهي لاحظ اللي لي فالور نتاعي قاعدين يقربوا لل 1 بحكم اللي لا سامتوت اوريزونتال. دونك قربنا فيت في قربنا لل 1. دونك في ال 1 لهنا سي 0,63 دونك سو سرا ابروكسيماتيفمون كيلكو بار لا. في 2 دونك زيد 2 3 4 دونك هنا هذيا هي 2 دونك في 2 سي 0,86 دونك je pense que c'est à l'arba, donc c'est 0,25, 0,5, 0,75, donc c'est quelque part par là. Qui n'aime chez le 3, ce sera là, donc c'est presque ici. Bah, change ça. Kilomètre demi-tangente, donc ça sous-entend les n. باش نقرب يعني باش نمشي شويه مع الدمي تانجونت هذيك باش نمشي شويه بالطريقه هذيا ومن بعد نهرب. بون جو ميكسكوز التصويره بون مشيت معايا مليح سافا مش خايبه. التصويره صعيبه شويه بالتابلت دونك جو في اسيي d'être un peu précis. Bon, I'm proud بالاوتكم اللي انا عملته. phi de x égale à 1 moins exponentielle moins x هذيك الكورب l'approximative نتاعها. نورمالمون انت بقلم رصاص تنجم تعمل حاجه من خير. نمشيو نشوفوا توا الكيستيون 2 وين قال لي مونطري كو phi réalise une bijection de r+ sur un intervalle e que l'on déterminera. لهنا الحاجه اللي ديما نلاحظها انه بالرغم اللي البيجيكسيون سي ان كونسيبت ولا سي اون تيوري اللي هي ياسر سهله وياسر مربوطه بحاجات ديجا انت تعرفها خاطر سي لا كونكلوزيون دو دو كونديسيون موجودين. ثلاثه ديما ينساوها بربي ما ننساوش. راهو البيجيكسيون فيها حاجتين كونتينيتي ومونوتوني. يعني كونتينيو ستريكتومون كرواسونت ولا كونتينيو ستريكتومون ديكرواسونت. فات اللعبه بيان سور من بعد il faut savoir comment l'appliquer. رجعت لهنا للتابلو دو فارياسيون تاعي. في التابلو دو فارياسيون تاعي وانا ديجا قايل لي الفونكسيون تاعي لي ديريفابل وحنا نعرفوا لي الفونكسيون تاعنا كي تبدا ديريفابل دونك الي ديجا كونتينيو. لهنا في التابلو دو فارياسيون تاعي جو سي بيان كيل كونتينيو كيل ستريكتومون كرواسونت سي بون. هنا دونك انا حققت البيجيكسيون يعني انت خدمتك مع كلمه بيجيكسيون ظهرت. elle est continue, elle est strictement monotone. Bien sûr فما دي دوني لازمك ما تنساهمش اللي هي شكون اللي هي تخرج من 0 بلس لانفيني و elle va arriver à l'intervalle 0,1. لهنا جوست نسيس روحي شويه اش معناها. نرجعوا للوطا شويه. انا شنو باش نقول سي لا كيستيون 2 هكا كاني مانيش غلط سي لا كيستيون 2. دونك دوزيام كيستيون عندنا فيش بها في elle est continue elle est
strictement croissante. Sur شكون sur 0 plus l'infini. Donc fiche تعمل donc phi elle réalise une bijection. هذا اش علمتك تو. Phi réalise une bijection. منين لمنين تو البيجيكسيون هذه؟ البيجيكسيون de 0 plus l'infini vers وبربي لهنا نثبت روحي. شوف معي مليح. Je vais écrire phi de 0 plus l'infini. وانت لهنا اش قاري انه لو كان الفونكسيون تاعك اللي كرواسونت راني باش نستحفظ على الترتيب. لو كان الفونكسيون تاعي اللي ديكرواسونت راني باش نقلب الترتيب. دونك لهنا تو كور باش نستحفظ على الترتيب. اش معناها؟ ساعة اول حاجه يعني البورن الاولى باش تقعد الاولى هاك، والبورن الثانيه باش تقعد الثانيه. لو كان جات ديكرواسونت شنو باش يصير؟ باش تقلب البورن الثانيه تولي الاولى. دونك البورن الثانيه اللي تي اوفيرت دونك باش تولي اوفيرت، والبورن الاولى فيرمي باش تولي الثانيه فيرمي. يعني بالطريقه هذه لو كان جات ديكرواسونت. سوف كو الفيلم تاعنا الي كرواسونت دونك باش تخدم بالطريقه هذه. ثاني حاجه توا البورن الاولى اللي فيرمي، دونك انت باش تعمل ليماج نتاع البورن هذيا. دونك باش تعمل في دو زيرو. والبورن الثانيه اللي اوفيرت، دونك لهنا باش تعمل الليميت نتاع البورن الثانيه. دونك سي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de phi de x. وهكا شو اللي عندك phi de 0 اللي احنا ديجا نعرفوه phi de 0 نعرفوه 0، وقبيل حسبنا الليميت في البلوس لانفيني سيتي 1. دونك انت توا قلت له كو phi بحكم اللي elle est continue elle est strictement croissante elle réalise une bijection mais 0 plus l'infini اللي احنا فيه vers l'image de 0 plus l'infini اللي هي 0,1. كيستيون سهله وبانال على الاخر، ماذا بيكم ما تخسروهاش خاطر راهي تتعاود برشا. تويكا طلب مني تراسي لا كورب او بريم دو في موان 1 دون لو ميم روبير. حط في بالك اللي انت ملي قلت لي الفونكسيون تاعك اللي بيجيكتيف دونك راك قلت انه elle admet une fonction réciproque. هذه حاجه مفرغ منها. une fonction phi qui est bijective donc elle admet une fonction réciproque phi moins 1. كيف عندها الكورب نتاعها. باهي الكورب نتاعها elle sera symétrique par rapport à une droite ما تتبدلش. c'est la droite delta d'équation y égale à x. bon je pense اللي هو لهنا سمى دلتا donc on va noter droite هذيا d مثلا. donc الحاجه اللي انا باش نمشي نقولها تو من بعد ما كملت البيجيكسيون تاعي باش نقول باش نقول انه E' اللي هي الكورب نتاع في موان 1 et la symétrique de شكون؟ de E. وباش نقولوا بارابور ا اون droite اللي انا تو باش نقولوها. قلت لك الدروات هذه راهي ما تبدلش بارابور ا لا دروات مثلا باش نسميوها دي. لا دروات هذه سي لا دروات دي ديكواسيون y égale à x. حط في بالك اللي الدروات هذه سي لا دروات حرفيا احنا ديجا مصورينها ماشي هي بيدا مع الدومي طونجونت. سوف كو دروات هذه سي elle passe par les points 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3 et ainsi de suite. Réellement, c'est la droite اللي قد x قد y partout. Donc, هنا بعد ما صورنا احنا d d'équation هذيا d d'équation y égale à x. تويكا شنو باش نعملو؟ باش نمشيو نصورو الكورب نتاعنا في e'. سوف كو ما لازمكش تنسى حاجه. انت ديجا اش عندك؟ انت عندك y égale 1 asymptote horizontale. صحيح ولا؟ في الفوازيناج دو بلوس لانفيني au voisinage de plus l'infini. باهي دونك symétrique نتاعها باش تولي سي x égale 1 donc c'est une asymptote qui est horizontale. اي y يولي x واي x يولي y. يعني انا لو كان جيت باش نصور un certain point je sais pas par exemple a1 2 السيمتريك نتاعو باش يولي لو بوين a' اللي هو دو 1. هذوما حاجات ما ننساوهمش وقت اللي باش نعملوا التراساج نتاع الكورب دو لا فونكسيون ريسيبروك. باهي دونك لهنا احنا فهمنا انه x égale 1 ce sera une asymptote qui est verticale. دونك لهنا باش نمشي نصور توا الكورب نتاعي. باهي لو بوانتيي. دونك لهنا je vais prendre هذايا ce sera la droite d'équation x égale 1. c'est une asymptote à E' ou c'est une asymptote qui est verticale. تويكا ريت كيفاش احنا خرجنا من هنا elle est croissante ولا elle va refaire le même sens de variation خاطر اذا في croissante راهي في moins 1 croissante
ومعاها انه انت باش تتوجه يعني باش تخرج من السيمتريك تاع البوان او. سوف كو السيمتريك تاع البوان او بيدو il appartient للدروات هذايا. دونك السيمتريك نتاعو باش يقعد هو نفسه. وعلى هيك تو جو اسيي ديتر ان بو بريسي كيما قبيليك. نحاولوا نخرجوا مالوريزمون مش قد مي باش نكمل في الثنيه هذيك. دونك باش نكمل بالطريقه هذه. جو ميكسكيوز الكورب نتاعي جات معوجه شويه مي رانا في السيكتور هو بيدو يعني نفس الكورب نتاعنا تتعدى بشوي صحيح ذكاء. دونك j'ai essayé de faire la symétrie. هذه normalement E', c'est la symétrie de E par rapport à d d'équation y égale à x. وكان نكون عملنا التراساج تاع الفونكسيون réciproque في moins 1. باهي توا في التروازيام كيستيون اش قال لي سوا دلتا لا droite d'équation y égale à moins x plus 2. حاجه باهيه في الاكزرسيس هذا اللي بلان دو دوني فما quelques astuces باش يعرضونا في الثنيه. باهي delta, c'est la droite d'équation y égale moins x plus 2. Quand il montrait que delta coupe E, on a un seul point A d'abscisse alpha et que alpha elle est supérieure strict à 1. Question كيما هذه هي في الأصل ريالمون شنو نقصدو قاعدين نقصدو إنه فما ان بوان يعني قال لك مونتري كو فما ان بوان وين حرفيا الفي دو اكس ايجال موان اكس بلس 2. مي بحكم اللي في دو اكس هي 1 موان اكسبونسيال موان اكس كي باش تحطها هي 1 موان اكسبونسيال موان اكس ايجال موان اكس بلس 2 ماكش باش تلقى حتى ريزولتا واضح. دونك على هيك باش نلقاو روحنا لازمنا نتعداو على كيف على الفارياسيون وعلى البيجيكسيون. دونك ce qu'on va faire c'est que on va poser réellement une fonction qui est مثلا h de x اللي هي phi de x moins l'équation تاع droite نتاعنا. Donc هنا je pense que c'est la troisième question à Caire. Donc on va prendre la troisième question. On va dire que c'est la troisième question. Mais on va poser soit h de x اللي هي شكون اللي هي phi de x moins je connais l'équation à droite c'est moins x plus 2. Donc on va mettre moins x plus 2. Ou là كيف الدومين باش يكون 0 plus l'infini بحكم اللي phi de x déjà défini sur 0 plus l'infini و moins x plus 2 تمشي على tout terre. donc باش ناخذوها على 0 plus l'infini. باهي كالعاده اول ايتاب والدخله الاولى باش تكون الريداكسيون. x on lui associe phi de x, déjà نعرفوا elle est dérivable sur 0 plus l'infini. On sait bien que ça c'est dérivable sur 0 plus l'infini. Ou on a x on lui associe moins x plus 2 qui est une fonction affine. Ou une fonction affine نعرفوا elle est dérivable sur R, en particulier sur 0 plus l'infini. Sur 0 plus l'infini. وهذا يعطينا انه x on lui associe h بيدا كامله phi de x moins x plus 2 elle est dérivable sur 0 plus l'infini sur شكون sur 0 plus l'infini comme شنيا comme somme. علاش على خاطرنا ريالمون جمعناهم بون طرحناهم هما مي ميساج نجمو نقولوا comme somme de deux fonctions dérivables sur 0 plus l'infini. لهنا كملنا الريداكسيون تاعنا. دونك نجمو نتعداو للكالكول دو ديريفي. دونك نقولو et pour tout x appartenant à 0 plus l'infini h' de x égale. وهنا راهو ريالمون سهله ماهيش صعيبه برشا. علاش؟ على خاطر انت ساعه ديجا في دو اكس تعرف اللي الديريفي نتاعها سي في بريم دو اكس وعندي لهنا موان اكس اللي هي اكس دونك الديريفي نتاعها سي 1 وعندي بلس 2 بالموان 2 دونك الديريفي نتاعها سي 0 ويعطينا انه في بريم دو اكس بلس 1 elle est strictement positive. وهذا يهزنا لشكون؟ يهزنا انه h est strictement croissante. h elle est strictement croissante sur 0 plus l'infini. Ou madame h elle est continue, elle est strictement croissante, donc on va parler de bijection. Donc donc h réalise une bijection de 0 plus l'infini vers l'image de 0 plus l'infini. Donc on va dire vers h de
0 plus l'infini. بحكم les croissantes qu'il a باش نستحفظ على les bornes, donc ça c'est h de 0. Ou l'autre limite lorsque x tend vers plus l'infini de h de x. قالنا ان احنا نحسبوهم توا h de 0 c'est phi de 0 moins 0 plus 2, donc ça nous donne احنا نعرفوا لي phi de 0 c'est 0, donc ça nous donne moins 2. Donc عرفنا اللي البورن هذايا c'est égal à moins 2. ونعرفوا توا شكون زاده نعرفوا انه limite lorsque x tend vers plus l'infini de h de x, c'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini de phi de x plus x moins 2. وبحكم اللي احنا نعرفوا اللي phi de x elle tend vers 1 fait plus l'infini, donc ça fait 1 où la quantité هذه elle va tendre vers plus l'infini. 1 plus l'infini ça nous laisse avec un plus l'infini ونتحصل لنا على plus l'infini. Donc شو ولات عندي h réalise une bijection منين من 0 plus l'infini vers moins 2 plus l'infini. وكلمة bijection من i vers j شنو نقصدوا بها؟ نقصدوا لي pour chaque élément de j عندنا un unique antécédent في i. donc لهنا باش نقول comme 0 موجود في moins 2 plus l'infini, comme شنو comme 0 appartient خلينا نبطوها شوية لحظة بركة, comme 0 appartient لل moins 2 plus l'infini. Donc, l'équation h de x égale 0 admet une unique solution qu'on va noter alpha. اللي وين موجودة؟ موجودة في 0 plus l'infini. خلينا نعاودوا الألفا هذيا. ألفا موجودة في 0 plus l'infini. والجملة هذه équivalente لشكون؟ Elle est équivalente à dire que phi de x moins x plus 2 égale 0 admet une unique solution, et ça nous ramène au fait que l'équation h de x égale moins x plus 2 admet une unique solution alpha موجودة في 0 plus l'infini. question ما فاتش غادي اما زاد قال لي الفا اكبر ستريكت من 1. لهنا باش نتحايلوا شويه على التhéorème des valeurs intermédiaires. En fait on va dire on va calculer h de 1. h de 1 اللي هو شكون حرفيا c'est phi de 1 je m'excuse, c'est phi de 1 moins 1 plus 2. b phi de 1 شنو نقصدوا يعني phi de 1 يعني c'est 1 moins exponentielle moins 1. وهنا ايش باش تعطي moins 1 plus 2 moins 1 plus 2 c'est 2 c'est 1 بالmoins c'est moins 1 et on obtient moins exponentielle moins 1 qui est négatif. من شيرة أخرى نعرفوا اللي limite lorsque x tend vers plus l'infini بتاع h de x نعرفوا اللي هي plus l'infini مازلنا كي حليناها قبيلي شوية, donc نعرفوا اللي strictement positif. bien sûr théorème des valeurs intermédiaires ما يقوليش انك تضرب h de 1 في limite, donc هكا حطينا واحدة négative وواحدة positive وهكاك نقولوا ainsi alpha appartient لل 1 plus l'infini, ce qui est équivalent à dire que l'alpha il est supérieur strict à 1. نتعداو توا للكيستيون اللي من بعد اللي هي الكيستيون بوتي بي. اش قالنا ساعه في الكيستيون بوتي بي؟ خلينا نكتبوا هنا بوتي بي ساعه. قالنا سوا دي لو دومين du plan, bon هو كاتب لا ما راهو سي لو دومين du plan limité par e prime et delta calculer l'aire de d en fonction de alpha. La question هذه c'est une question parmi les questions les plus truquées vis-à-vis le calcul d'air. لا اله الا محمد رسول الله. en fait كي نجي نثبت لهنا اعطاني 3 بارتي اللي هو مش مالفي مدهم. اش معناها يعني؟ اعطاني او اللي هي كورب دو في, اعطاني او بريم اللي هي الكورب نتاع الفي موان 1, واعطاني اون ترويزيام دروات اللي احنا مالفين ناخذوا دي دروات فيرتيكال يعني اكس ايغال ا اكس ايغال ب, ناخذوا دو زاكس qui sont verticaux. B. مرة هذه اللي أعطاني bon on va prendre des valeurs pour tracer en fait pour tracer droite. احنا نعرفوا الدروات نتاعنا c'est moins x plus 2, donc si on essaie un peu de prendre deux valeurs احنا توا on va essayer de prendre des valeurs للحكاية هذيا.
باهي لا اله الا الله محمد رسول الله. Donc on va prendre x, y. Maintenant on va prendre في 0 c'est 2 ou في 1 c'est moins 1 plus 2, donc c'est 1. Donc notre droite elle passe par qui? Elle passe par في 0 2, donc je vais changer un peu les couleurs باش نجمو نراو 1 2 3 4. Donc ça c'est notre premier point, ça c'est notre deuxième point. Donc ce qu'on va faire c'est qu'on va tracer la droite اللي هي réellement تتعدى من هنا محطوطه باللي بوانتيي. je m'excuse هنرجع حتى وهكايا باش تعدى من هنا وباش تمشي هكايا. donc ça c'est la droite. bien sûr normalement راني كملت طولتها من هنا مي هاي حاجه كيما هكايا. donc la partie en question اللي هو طالب انه احنا نحسبوا لها ليغ نتاعها هي البارتي اللي محصوره بين ces deux tronçons de courbe هذوما البارتي هذه وهذه. donc réellement il cherche à calculer l'aire de cette partie là. على هيك انا وين قلت لك انه راهو c'est assez nouveau comme je sais pas comme méthode. en fait الفكره الكلي ترجع في اللي كنا نقولوا فيه قبيليك. اش كنا نقولوا لهنا tout à l'heure on disait que وين نتاع فاست دلتا اي montrer que delta coupe E en un seul point A d'abscisse alpha et que le point égal à 1. donc réellement لازمنا نراو انه البوان هذايا اللي احنا قدامنا هذايا هو سي لو بوان دانترسيكسيون بين الدروات دلتا هذايا وبين الكورب نتاعنا هذه. باهي اول ايتاب اني انا باش نحاول جو في اسيي de voir le symétrique نتاعو. ان شاء الله نكونوا عملنا صحيح. normalement les questions soient inversées من الاول باش ما نغلطوش. donc on peut voir ça. مثلا ça c'est notre point. donc je vais faire c'est le projeté orthogonal. donc je vais essayer انه احنا نكملوا لهنا. donc c'est ça. donc c'est assez précis réellement. كنا روحنا ليه قراب خاطر réellement ce point là هو normalement يكون le point تاعنا. le point تاعنا normalement c'est ce point là. donc on va هكايا. donc ce point là c'est le point d'abscisse alpha. ce point là c'est le point c'est l'image نتاعو. donc l'y نتاعو شكون الفا زاد كيف خاطر ما تنساش اللي احنا عملنا السيمتري وين هذايا البوان هذايا الفا في دو الفا. دونك البوان هذايا الي نتاعو هو اللي باش يكون الاكس تاع البوان الاخرى. تلاحظ لهنا برغم اللي تصويرتي اللي مايله شويه مي ولا عندنا هذايا اللي بالبلو سيال هذايا سي ان كاري اللي الكوتي نتاعو طوله الفا ريالمون. يعني هذايا سي الفا وهذايا سي الفا. دونك سي ان كاري اللي ليغ نتاعو سي alpha fois alpha, donc c'est alpha carré. Donc on va prendre soit le carré interne هذايا. كي انا جو cherche réellement اني انا نشوف ليغ نتاع البارتي هذايا نجم نقول اللي هي حرفيا اللي هي سي l'air de la partie du plan يعني l'air du carré هذايا. moi باش نطرحوا منها البارتي هذايا اللي هي البارتي هذه كيف البارتي هذه كيف البارتي هذه. دونك باش نحسبوا احنا ليغ نتاع البارتي هذيا باش نقولوا اللي هي ليغ نتاع الكاري اللي احنا عملناه اللي هو دو كوتي الفا. دونك لو كاري اللي ليغ نتاعو الفا وكاري موا لي 3 بارتي اللي احنا عملناهم بالفيغ. الحاجه لهنا اللي هي تعاوني برشا انه اول حاجه لي دو بارتي هذوما البارتي هذيا كو باغ اكزومبل بون كثروا عليا الالوان مي je vais essayer de trouver une couleur اللي ما خدمناش بها. bon on va dire que partie هذيا qu'on va noter R1 ou le partie هذيا qu'on va noter R2 ou le partie هذيا on va noter R3. mais le partie R1 ou le partie R2 راهم عندهم نفس لير بحكم السيمتري نتاعنا بين شكون par rapport à delta d'équation y égale à x. donc عندنا البارتي الاولى والبارتي الثانيه هذوكم ديجا قد
والحاجه اللي تفرح اكثر انه هذايا شكون البارتي هذايا سي l'air de la partie du plan limité par phi de x la courbe de phi اللي هي e l'axe des abscisses et les droites d'équation x égale 0 et x égale 1 وهنا نهنيك انه الحاجه هذيا ديجا نعرفوا نحسبوها دونك انا لهنا ربحت اني انا نعرف ليغ نتاع البارتي هذه ونعرف ليغ نتاع البارتي هذيا بقى ليغ نتاع البارتي هذيا باهي البارتي هذيك وهنا وين احنا يعني ليكزرسيس نتاعنا كان تروكي كازيمون في الكيستيون هذيا باهي البارتي هذه شنو هي c'est un triangle rectangle et isocèle bien sûr علاش rectangle خاطر c'est un carré علاش isocèle على خاطر بحكم السيمتري بحكم اللي هذا السيمتريك نتاع نفسه والبوان هذايا السيمتريك نتاعو البوان هذا دونك الكوتي هذا قدو قد الكوتي هذايا دونك كي باش نحسب انا ليغ نتاع البارتي هذايا يسوفي لي انا جو كونستات كو سي ان تريانجل ريكتانجل ايزوسيل وقتها وين ولات كوتي هذا فوا كوتي هذا على 2 باهي كي تجي تخمم شكون الكوتي هذايا تو الكوتي هذايا راهو ريالمون سهله علاش على خاطر كي تجي تثبت كوتي هذايا ما تنساش انه الضلع هذايا تاع الكاري نعرفوه الي دو لونغور الفا وفرد وقت نعرفوا اللي هذايا شكون الفا البوان هذا هو شكون هو ليماج دو الفا بار في دونك ريالمون هذايا الكونتيتي هذايا سي في دو الفا يعني انا كي نحب نحسب الكونتيتي هذايا هي الفا موان في دو الفا دونك تاكدنا تو نعاود ناكد الكوتي هذايا سي الفا كامل باش نطرحوا منه في دو الفا وعاونتني انه le phi elle est toujours positive donc je sais que ça c'est une valeur que je peux prendre comme distance donc voilà alpha moins phi de alpha donc alpha moins phi de alpha وهذا قلنا راهي قدها donc c'est alpha moins phi de alpha donc on obtient alpha moins phi de alpha au carré وما ننساش sur 2 donc c'est ce qu'on va écrire بشويه مع بعضنا باش نحاولوا انه احنا نسيسوا رواحنا وما ننساوش اللي حكينا فيه تو مع بعضنا باش نجموا ناخذوا دي فالور صحاح دونك اول ما نبداو نقولوا سوا A1 l'air du carré de côté alpha باهي يعني اوتوماتيكمون A1 لهنا يتحسب الفا او كاري هذايا en unité d'air bien sûr مازلت نخدم en unité d'air توا je vais prendre l'air de la partie du plan باش نحكيو على البارتي R1 هذيك donc soit R1 l'air de la partie du plan limité par E, تنساش الكورب نتاع فيه هي E, l'axe des abscisses et les droites. Droite l'eau est x égale 0, c'était l'axe des ordonnées, donc x égale 0. Ou droite est x égale alpha. وقتها ولات ال R1 هي شكون الانتجرال بين الزيرو والالفا، جو ميكسكوز مش وال 1 ان شاء الله ما طلعش قلت 1 قبيليكا، والالفا بين تاع الفالور ابسولو دو في دو اكس دي اكس. حاجتين نربحهم اوتوماتيكمون، الحاجه الاولى انه الفي اللي ديجا بوزيتيف نعرفها بوزيتيف دونك باش نحيو الفالور ابسولو. الحاجه الثانيه اللي نربحها هي انه لا اله محمد رسول الله نعرفوا الفي اللي كونتينيو دونك je n'ai même pas besoin de faire des rédactions, donc on peut directement procéder au calcul. Donc c'est l'intégrale من 0 للالفا نتاع 1 moins exponentielle moins x dx. وهنا primitif تاع 1 نتصور الناس الكل تعرفوا اللي البريميتيف تاع 1 سي x، والبريميتيف نتاع moins exponentielle moins x هي exponentielle moins x، donc c'est plus exponentielle moins x بين الزيرو والالفا. باهي اول ايتاب باش نعوض بالبورن الفوقانيه دونك سي الفا بلس اكسبونسيال موان الفا. بيان سور توا باش نعوض بالبورن اللوطانيه سوف كو سي موان فك نحلو قوس 0 بلس اكسبونسيال 0 سوف كو 0 سي 0 اكسبونسيال 0 سي 1 دونك سي موان 1. ولو كان نقلب هنا يعني نردها اللي هي الفا موان 1 بلس اكسبونسيال موان الفا، ونجبد موان اون فاكتور مع زوز الثانيين هذوما. يعني انا باش نتحصل على شنو؟
باش حصل على الفا moins 1 moins exponentielle moins alpha. Sauf que 1 moins exponentielle moins alpha, نعرفوها الناس الكل اللي هي phi de alpha. Donc c'est alpha moins phi de alpha. Donc لهنا وصلنا في البارتي R1 حسبناها اللي هي الفا moins phi de alpha. باهي البارتي الثانية توا شكون البارتي الثانية؟ البارتي الثانية اللي احنا قلنا عليها اللي هي تاع السيمتري نتاعها اللي احنا توا صورناها لهنا. Donc on est en train de parler de cette partie-là. Cette partie-là بحكم اللي هي سي لا سيمتريك يعني كيما نقولوا تاع R1 باش يكونوا عندهم نفس اللير. دونك جوست يسوفي اني انا نكتب بالصحيح. دونك جو في دير سوا R2 l'air de la partie du plan كيف كيف limité par باهي خلينا نرجعوا لها ساعه. دونك لهنا باش نقولوا سوا R2 soit R2 l'air de la partie du plan limitée par شكون؟ هي limitée réellement par شكون؟ par E', يعني الكورب نتاع في moins 1 la droite y égale à alpha اللي احنا ريناها y égale alpha et عندنا l'axe des ordonnées et l'axe OJ. donc et l'axe OJ باش تقول له توا اكثر من هكاك. توا وريته اللي انت تحكي على البارتي اللي هي سيميلير. donc باش تقول له par des raisons de symétrie par des raisons de symétrie par rapport à quoi? Par rapport à la droite y égale à x. À la droite, هذيك الدروات اللي عملنا سيمتريك بها هي على droite y égale à x. باش نقولوا لي R2 راهو سي ايغال à R1. دونك بالرغم اللي احنا حكينا عليه توا وصفنا كل شيء مي R2 سي ايغال à R1. تو بقات لنا شكون؟ بقات لنا التروازيام بارتي. خلينا نطلعوا نشوفوا مع بعضنا توا التروازيام بارتي. بون التروازيام بارتي هي التريونغل ريكتانجل اللي احنا حكينا عليه. جوست تو باش نحكيو على لي ديمونسيون نتاعو. دونك هنا وصلنا له. دونك on va parler de cette partie-là, اللي هي le triangle rectangle هذايا. باهي التريونغل ريكتانجل هذاك حرفيا هو يعني نعرفوا اللي احنا المساحه نتاع مثلث قائم هي الضلع نتاع يعني الضلع الاول اللي من الزاويه القائمه في الضلع الثاني اللي من الزاويه القائمه على 2. بحكم اللي هذايا سي ان تريونغل ريكتانجل ايزوسيل. دونك هذا قد هذا. دونك حرفيا سي هذا او كاري على 2. باهي اي اما الكوتي هذا هو قداش؟ الكوتي هذاك هو هذا الكل اللي سا ريبريزونت الفا. كان ثبت مليح تلقى لي سا سي الفا. الا شكون؟ الا الكوتي هذا. الا الكوتي هذايا البارتي هذايا بلوتو اللي هي نعرفوها في دو الفا. بحكم اللي البوان هذايا لابسيس نتاعو الفا لوردوني نتاعو في دو الفا على خاطرو موجود على اسمها على الكورب او. باهي لهنا توا باش نمشيو نحكيو عليه. دونك باش نقولوا سوا R3 كيف كيف كيما قبيليكا بالضبط. باش نزيدو مننساوش نعملو ديسكريبسيون تاعنا سينون راهو باش تدخل ناقص الخدمه نتاعنا. دونك اون فا دير سوا R3 l'air de quelle partie du triangle rectangle et isocèle de la partie شكون هي حرفيا سي كيل بارتي هذيك ليميتي بار شكون؟ اول حاجه عندك y égale à alpha وعندك x égale à alpha limité par les droites y égale alpha x égale alpha وعلى الدروات الثالثه اللي هي لا دروات دلتا et دلتا d'équation y égale moins x plus 2. Donc لهنا réellement R3 باش تكون هي سي كيما تفهمنا سي الفا moins phi de alpha le tout au carré sur 2. Bon جات بالازرق مش مشكل. بعديك on va développer ça. donc c'est alpha au carré moins 2 alpha phi de alpha plus phi de alpha au carré le tout sur شكون le tout sur 2. B. Je préfère qu'on laisse les choses بالطريقة هذه pour l'instant باش تراو معايا بالضبط علاش. ما تنساوش انه
comme petite remarque, alpha, c'est la solution de شكون يعني alpha solution de شكون de phi de x égale à moins x plus 2. هذا شو قلنا قبيليك. Donc ça sous-entend phi de alpha égale moins alpha plus 2. يعني من بعديك باش نحط les expressions نتاعي باش نعوض الفي دو الفا بالموان الفا بلس 2. دونك تويك انا ما نعرفش اسكو احنا قلنا سوا ا نتاعنا توا بون سوا ار 1 سوا ا 1 l'air du carré بون نقسم على شنو نقسم معنا on va parler de البارتي ا نتاعنا سوا ا توا malheureusement برشا كتيبه في الحكايه l'air de la partie du plan limité par شكون توا هذيك elle est limitée par E prime et delta. الآن تاعنا اش باش تولي حرفيا احنا مساحة المربع اللي احنا نعرفوها الفا او كاري موا اش عندي دو فوا R1 بحكم اللي عندي هي مرة R1 مرة R2 دونك سي دو فوا R1 بلس R3. شكوني ال R1 ما تنساش اللي ال R1 وين هي تو هنا لقيناها سي الفا موان في دو الفا. سي الفا موان في دو الفا. Donc on va dire que ça c'est égal, je mets l'année à l'espace moins de facteur de alpha moins phi de alpha. ومن بعد ما ننساش ال R3 c'est qui ال R3 نتاعي c'est alpha au carré c'est plus alpha au carré moins 2 alpha phi de alpha plus phi de alpha au carré. Bien sûr, l'année maintenant c'est sur 2 ونسكر البارونتيز نتاعي. الحكايه اللي تو كنا نحكيو فيها انه في دو الفا يقال موان الفا بلس 2 توا وين باش نستحقها ريالمون خاطر كل ما عندي في دو الفا في بلاصه اني باش نكتب 1 موان اكسبونسيال موان الفا كل ما نجي باش نعوض في دو الفا باش نكتب موان الفا بلس 2 واللي هي نورمالمون باش تكون لي اكسبرسيون بلو سامبل في الاخر او فينال تعطيني اون اكسبرسيون بلو سامبل اون فونكسيون دو الفا كيما هو طلب وديما اسهل. دونك سي الفا كاري moins سيش بارونتيز نتاعي 2 فاكتور دو الفا موان تو ما ننساش انه الفي دو الفا سي موان الفا بلس 2 دونك لهنا موان الفا سي بلس الفا بلس 2 باش تولي موان 2. البارتي الاولى لهنا وفاضيينها بلس تو هنا سي الفا او كاري موان 2 الفا سامحوني تيري هذاك زايد فاكتور دو موان الفا بلس 2 بلس phi de alpha au carré. لهنا باش نكتبها 2 موان phi de alpha. علاش؟ باش نحط au carré تجيني اسهل لي شويه. بيان سور ما ننساش كالعاده هذيك خاطر البارتي الثانيه اللي سور 2 دونك ونسكر البارونتيز نتاعي. غنهبطوا شويه باش ناخذوا شويه اسباس سي ايغال الفا au carré موان نحاولوا نضربوا شويه في الحساب ما ننساش الفا بلس الفا سي 2 الفا 2 الفا في 2 سي 4 الفا. توا عندي 2 في الموان 2 سي موان 4 بعد لهنا سي بلس الفا او كاري موان 2 الفا في الموان 2 الفا في الموان الفا سي بلس 2 الفا كاري سي بلس 2 الفا او كاري عندي موان 2 الفا في البلس 2 سي موان 4 الفا وهنا 2 موان الفا او كاري سي 2 او كاري اللي هي 4 moins 2ab, donc c'est moins 2 fois 2 fois alpha, c'est moins 4 alpha. Plus alpha au carré. Plus alpha au carré. Bien sûr, la quantité des colis, elle est sur 2. On s'accorde la parenthèse. Le calcul, il est assez lent, mais il est plus simple que le calcul de l'exponentiel. Donc, c'est alpha au carré moins 4 alpha moins 4 plus l'année. On dit alpha au carré plus alpha au carré, c'est 2 alpha au carré. Donc, سامحوني. On dit alpha au carré plus alpha au carré, c'est 2 alpha au carré plus 2 alpha au carré, c'est
4 alpha au carré. Donc, نحينا هذه وهذه وهذه. عندي moins 4 alpha, moins 4 alpha, c'est moins 8 alpha. وعندي plus 4 لهنا. Bon, هذيك وحدها كتحوس وحدها, donc c'est plus 4. On voit bien maintenant إنه ولات عندنا حكاية أسهل برشا. علاش؟ على خاطر il suffit de remarquer que هذا نجم نخليه 4 alpha moins 4. ونلاحظ اللي tous ces termes là ils sont simplifiables par 2. Donc c'est plus 2 alpha carré moins 4 alpha plus 2. توا il suffit اني انا نحل البارونتيز نتاعي. c'est alpha au carré. عندي 4 alpha ou moins 4 alpha déjà هذوما مشيت نحا. و moins 4 plus 2 باش تولي moins 2. donc نسيس روحي بشوي بشوي. c'est alpha carré moins 2 alpha carré. وعندي moins 4 plus 2 c'est moins 2. بالموان اللي قبلهم باش تولي plus 2. ça nous laisse avec 2 moins alpha au carré. Bien sûr, ما ننساش اللي هذا c'est l'aire d'une partie, donc elle est en unité d'air. Bien sûr, كان يطلب en centimètres carrés, هو حط l'unité نتاعو 2 cm. Donc ça fait 2 moins alpha au carré, bien sûr, fois 2 au carré. بحكم اللي l'unité d'air تولي 2 au carré, بحكم اللي c'est un repère orthonormé. Donc c'est 4 fois 2, ça fait 8. 8 moins 4 alpha au carré, centimètres au carré. توي كنكونوا كملنا البارتي A وهنا يوفى الفيديو نتاعنا. الفيديو الجاي ان شاء الله نعملوا فيه البارتي B والبارتي C. وعلاش للبارتي D اذا كفانا الوقت. دونك ان شاء الله نتقابلوا المره الجايه.